انا كده ظهر في كادر ولا ميوزك بيتهوفن في الخلفيه، حاجات فريمات عماله تفرقع في وشك، فاكيد الراجل ده مش يعني هيقول ازاي تعمل 3 مليون جنيه دلوقتي، ولكن في حقيقه الامر ما ولا له اي قيمه. انا مستعد الاخف دم في العالم عشان يقول لك ان انا لا ما حسيتش بحاجه. انا توقعت النكته بتاعتك، فبالتالي مش هتستمتع بالنكته لو قلتها. نظرتي المتواضعه ان كلنا بلا استثناء بناخد النظره السطحيه دي، اللي هو انت شفت واحد معاه عربيه فبالتالي الراجل ده مرتاح، الواد ده ماسك ايفون فبالتالي هو مرتاح، فبتاخد النظره السطحيه بناء على المدخلات. يا اسطى انت قلعت التيشيرت وانا مع لو شفتني في هذه الحاله هتفتكرني بدراجي، وده واقع. ففي اللي بيبني تعاملاته على النظره السطحيه اللي هو شافها، وفي اللي بيخلي النظره السطحيه دي في الاعتبار، ولو ثبتت اوعى كوتونيل، ولو ثبتت فخلاص هو كان عنده حق من الاول وما كانتش نظره سطحيه وخلاص بقى بيعرف ان الشخص ده على ايه مثلا. فانت لو عايز تعرف الشخص على ايه عامه اتعامل معاه فلوس، ايا كان بقى جدع بقى وصاحب مرتجع وشال معايا طوب للدور 16 الكلام ده كله فلسان. تعامل معاه فلوس، ساعتين بلاي ستيشن شوف هو هيحاسب ولا لا. انا بحاول استعطف حد من صحابي يعزمني ساعتين بلاي ستيشن. الشيء ده بالذات شائع عند البلوجرز، بحيث ان هو تفتح الستوري بتاعته تلاقيه مثلا محتار النهارده يلبس ماكدونالدز ولا يلبس اندرويد ولا يلبس ايفون. يعني ممكن لو انت مثلا شتمته في اللايف ولا حاجه يا ابن الكلمه يضربك بايفون 6، فبيظهر لك قد ايه هو مقتدر جدا جدا. كل صوره بقى هو بينط وماسك بلالين اللي هو بيحتفل ب4 مليون متخلف عقليا. يعني انت اديتني الفكره على طبق من ذهب متريش قوي. عارف انت اللي هو لما تيجي تشتم واحد صاحبك تقول له هي في كده مشتركه كله بيشتم فيه، مش عارف مين بقى الام دي مش عارف دي ام ادفع. ممكن ما يكونش اكتر حد مرتاح في الدنيا عامه، وهو غالبا ما بيكونش اكتر حد مرتاح في الدنيا، لان هو بيبقى في صراع بين عقله وبين حاجتين، اللي هو يا اما عايز يبين لك بس الجوانب الحلوه من حياته، او ان هو يقدم محتوى وهو ساكت. يعني دي اللي ارجحها بصراحه، ان هو يقدم محتوى وهو ساكت. هيقدم محتوى ساكت ازاي؟ حد من البلوجرز دول مثلا عادي بينزل مريض مثلا في احد اسره مستشفى المصالح الحكوميه اللي هي طبعا على اعلى خدمه وعلى مستوى، عنده 4 مليون متابع، فبيستغل المنصه ديت ان هو يساعد نفسه. يقول لك مثلا لو حد فصيله دمه هو بوزيتيف ولا حاجه، فهتلاقي انا متاكد 100% هتلاقي عيل صغير عادي او كبير او حد مقتدر او حد مش مقتدر، فهيكتب له يا عم انت تعبان ليه، ما تقوم تمسك الايفون بتاعك هتبقى كويس. في حد تعبان مبسوط؟ هو في حد يتعب وفي جيبه اكتر من 200 جنيه؟ فده فكر فعلا موجود، وهتلاقيه صدقني هتلاقي الناس دي. اوعى حد بعت لك 500 جنيه زي ما قلت في ناس بتدعي الكريزنس والطراعه على الستوريز عشان خلاص يسطا ما كانوش 500 جنيه. I don't want to live in a hole anymore. It makes me feel poor. We are poor. ما شفتش الوضع عصام مؤخرا؟ شفته يا عم. انت مش متابع الستوريز بتاعته ولا ايه؟ لا خالص، هو اتقبض عليه وهو بيقضي بقى بيصيف يا اسطى، ويلبس شورت مشجر بقميص مفتوح على بحر، والصور كلها بيضحك فيها هو واصحابه كده. طب كويس يا ابني، ده انا سمعت انه طالع يفك عن نفسه شويه عشان عنده شويه مشاكل في البيت كده، بصراحه صعب قوي صعب. لما بيلعب في حته تانية يلا خلاص، خضره بقى وشمس وصفرة وبحر ازرق ودنيا تانية. هو في حته تانية فعلا، يعني احنا في المنصوره وهو في جمصة لو ده قصدك، والشمس لسه صفرة والبحر طول عمره ازرق. انت رجعت تشرب ستينج تاني؟ لا يا عم، انا قصدي خلاص بقى مبسوط، وكان بيقول لي عنده مشاكل في البيت، ودي القرشين لعبوا في ايده واتبسط. يا سيدي ماشي، لنفترض انه فعلا فلوسه لعبت في ايده وبيفطر ايفون بسمسم، هو اول 1000 جنيه تخش جيبه الحياه بتسطب له انتي فيروس مشاكل، ومش هيكتفي بالنظره الحارقه دي، بل بمجرد ما شاف السعاده اللحظيه بتاعتك اللي قبلها وبعدها جحيم لا يعلمه الا انت، خلاص هيمحي كل سماتك ولحظاتكم سوا، وبقيت بالنسبه له الواد اللي بيصيف ومعاه اصحاب وشورته مشجر. معرفش ده ازاي شيء يحسد حد عليه. يا عم ضيع حال مين والناس نايمين، تروح صيف وينه هتبقى زي الفل. انت في الاغلب مش هتعيش اكتر من 3 دقايق. عمك بقى دلع، روح صيف وينه هتبقى زي الفل. يا نهار ابيض، ده الواد ده تلاقيه فسيته ريحه فلوس. ما اخش اكلمه اطمن عليه كده. فهو معتقد اعتقاد تام ان هو لو حط ايده على الايفون ده فهو خلاص ساب لعياله الثروه وقدرها، ولكن هو في الواقع اصلا صيدليه بقى دليفري بيقبض 3000 جنيه وبيقعد بقى يروح يقسط، مش يقسط حاجه في المعقول بقى، اللي هو يعني ماشي انت عايز تمسك ايفون وانا احترم رغباتك كشاب ما وراكش اي التزامات، ما وراكش ابناء وابناء، عايز تجيب ايفون هات حاجه في المعقول، فاهم؟ الاكس اس ماكس مستعمل حالته زباله، ايفون 14 برو ماكس ويقعد يقسط فيه 60 سنه كل شهر يدفع 3000 جنيه عارفين المرتب بتاعه كله. فالواد ما عندوش مشكله ان هو يفتقر، بس يكون ماسك في ايده التفاحه المتاكله. ايفون، ايوه الايفون ده بتاعي. لا رايقه يا اسطى التفاحه دي على الاخر يعني، طالبك بس في 800,000 جنيه. يا عم الفلوس لعبت في ايدك يا عم، ما تسلفني $200 يا اسطى، الحاجه تعبانه وعشرتنا ماينو يعني. والنظره التانية ان هو عايز النظره دي، ان هو عايز الناس تفتكر ان هو
ممكن يمشي في الشارع عادي يدي بتاع الدورة تبس 800,000 جنيه. برضه الناس مفكره ان هو بما انه ماسك التفاحه المتاكله دي، بعد ما كان بيقبض 600 مليون دولار بقى بيقبض 800 مليون دولار، مخلص ورايق ومحاسب في شركه سامسونج وبيتكلم انجليزي في نص. دكتور في شركه سامسونج. انا جالي opportunity شغل، قلت واي نوت. دخلت جربت، قلت للبنت بتاعت الانترفيو، قلت لها كده باللفظ انجزي عشان ورايا شغل. ده حد يا اسطى طلع بيدعي ان هو دكتور في شركه سامسونج ونجح بقى وجابها من تحت. في اللي في كفه اللي بيحب يتبص له البصه بتاعت لان هو من نظره البصه دي بتدي له قيمه عاليه جدا في المجتمع. اشتغل وعافر، خد تجارب شخصيه وظافت في نفسيته مجرد ان هو ايه قصة تليفون ايفون. والناحيه الثانيه النظره للتليفون الاندرويد ان صاحبها تحت تحت تحت. مفيش حد كده عايزني اعمل له اعلان عطور معفنه ريحتها خرافسه واطلع اقول انها جامده قوي. قال كده ما عرفوش انها ستنج. كده الاكبر من ده كله ده خارج السياق عامه ان الايفون اللي انا شايفه الميزه الكبيره قوي هي الكاميرا بتاعته اللي هي قادره تطلع اي فحمه مرفوعه في فويل. ديفيد بيكهام، انت معاك ايفون يعني وقسطته بقد كده او ابوك جابهولك عشان انت نجحت في ثالثه ثانوي او ايا كان السيناريو اللي انت حصلت بيه على الشيء ده، استخدمه كويس، اتصور كويس ولا ما تتصورش اصلا. هات لك سامسونج عادي ومعاك ايفون، ارجوك ابعتهولي عشان انا عايز اصور فيديوهات كويسه. Honey, it's beautiful. Just put your feet up. Relax. فبيقول لك ان هو يا بنتي ده عريس ما يتفوتش، بنت تكون في ثالثه اعدادي. سيب العلام، ده دكتور. ايوه ايه، لا بس هو دكتور الصبح وبدراجي بعد 2 بالليل، بس هو دكتور. انت عارف اكل العيش مر يعني. طبعا ما فيش صفه تعمم، يعني مبدئيا كان مفيش صفه تعمم على الجميع. السلام عليكم يا عم، ايه الاخبار؟ اتفضل. معلش بس تريح كده بس يا عم. اللي هو ده دكتور، فبالتالي كونه دكتور او كون المسمى ايا كان المسمى بقى، رائد فضاء، مهندس. بصراحه انا ابن جزمه مفتري وبنزل اكل علقه من عصابات المافيا عشان نصب عليهم في 600,000 جنيه، حاجه بسيطه كده يعني. معاه عربيه، شعره مسرسب، لونه عينيه خضراء. الحاجات دي بتديله تلقائيا صفه الطيبه وصفه الحنيه وان هو يتقي الله فيها وفي اهلها. ماشي يا عم. يا دكتور بس العياده، بس شغل العياده مضغوط. ده بالنسبه عند بعض الناس ده شيء موجود فعلا ومعتقد ثابت عندهم ان هو دكتور. ايه المشكله لما يضربك الصبح وبالليل؟ دكتور هيكشف عليا انا ومدام ببلاش. احنا نقرا الفاتحه بقى. احنا نقرا الفاتحه. حافظها؟ لا يا باشا لسه الصبح دلوقتي، تلاش دكتور. هقراها لك انا. المسمى بالنسبه عند البعض ده بيديله تلقائيا كل الصفات الحميده بقى، سواء دكتور، مهندس، رابر، اي حاجه من الحاجات دي. رابر. كلمة في هذا العالم يطلع في فيديو وممكن حرفيا يكون بيقول علاج مرض ملوش علاج نهائيا. يطلع في فيديو يوتيوب يقول لك اتفضل، هتلاقي واحد في الكومنتات بيقول لك يا اسطى اللي انت عامله في شعرك ده يا صاحبي. ساب الفيديو كله ممكن يركز في الرسمه اللي هناك دي. ده مش معناه ان انا بقول لك علاج حاجه، يعني انا حرفيا بسرح شعري وانا اقرا. مش عارف انا بعمل حاجه زي دي ليه. على حسب مظهرك بيحدد نسبه الرجوله او نسبه الاحترام اللي انت تستحقه. لو انت مثلا رفيع فالواد ده ضعيف فانا ممكن اجي عليه عادي، لكن لو الواد رفيع واخد بشله فانا هاخد جنب منه. اكيد البشله دي وراها حوار، الراجل ده اكيد بدراجي او تاجر مخدرات، راجل معضل، هحترمه عادي واكلمه كويس عشان ما يمسكنيش فرتك عظمي. لو مثلا شعره طويل فالواد ده تلقائيا يندرج تحته صفات معينه، قلبه هو كذا وكذا وكذا، الواد ده لا يحترم. شعرك كبير يا اسطى، انت بتتكلم في ايه؟ بتقول رايك ليه؟ عارفين شعرك كبير. درجه الاحترام اللي انت بتكتسبها من الناس بيتم التعامل معاك على اساسها، تعتمد كليا او جزئيا، تختلف من شخص لاخر على شكلك، سواء بقى في الرفع او شكل الجسم او الشعر وما الى ذلك. انت حر ولم تضر وما لم تتعدى حدود الله. تحياتي تحياتي. اي حاجه انضف من جمص بس. جيبوتي في مجاعه وانضف من جمص. تعال بص كده، شايف هنا في ايه؟ شايف هنا في ايه؟ شايف فرص. حصل هو بيتكلم صح فعلا. صباح كده يا عم، انا جاي طالب ايد البت واختك، بنت طالب ايد بنت حضرتك و هو مفيش يوتيوبرز بتنزل 120 فريم خالص؟ في، بس هو عشان هو عنده القابليه ان هو يشغل الكاميرا اللي هي بتصور 300,000 فريم في الثانيه.